سلام سلام، معكم كوكي ماناسا. اليوم حنقدم لكم وصفة جديدة وهي صابلي البيمس، les Bim's. شوفوا هاد الصابلي بزاف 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 بنين، تبعوا معايا الوصفة. اذا شوفوا الشكل تاعو كيفاش خرج ما شاء الله. نحتاجو 250 غرام تاع الزبدة كيما راكم تشوفوا تكون طرية، نزيد لها 3 ملاعق تاع عسل. هنايا مش راح نزيد ال sucre glace parce que درت العسل. عندي حبه بيض كاملة وصفار تاع حبه بيض، ونخلطوا المكونات كاع مع بعض هكذا باش الخليط يكون متجانس. من بعد ضفت 3 ملاعق تاع مايزينا وملعقه صغيرة تاع la vanille وملعقه كبيرة تاع كاكاو، وكملت الخفق جيدا. انا شوفوا les sablés تاعي نحب نديرهم ناقصين سكر هكذا باش يكون مع يتوالم كلش مع الشوكولا مع كلش. Bon هنايا انا زدت الفارينه ونص paquet تاع la levure. هما يجوا بالبيمو، بيمو مرحي. انا نقصت نسبه الحلاوة تاع يعني تاع هاد الصابلي، درت في بلاصتو الفارينه. تقدروا تحمصوها ولا قلت لكم يعني ديروا بيمو يكون مرحي وديروه كيما راكم تشوفوا. درتهم دائرات كيما هاد الحجم، وهنا كان عندي bouchon تاع dentifrice خلطو مليح ودرتهم باش يكونوا لي عندي دوائر يكونوا كبار. Voilà. ايا من بعد حطيتهم في الفرن على 180 درجه، وفي حين حكمت هنايا ملعقة تكون كبيرة تاع جيلاتين حوالي 10 غرامات الى 15 غرام، وكان عندي المعجون، درت معجون هذا تاع الفراوله، زدت له l'arôme تاع les cerises باش يعطي لي هذيك النكهة تكون بنينه. ايا سخنته شوية في الفرن، من بعد حطيت هذيك la gélatine غير يبدا يدير فوقعه هكا نحوه. ايا زيد درت هذيك la gélatine. وعلاش درت هاد العفسة؟ جيلاتين كي ديروها مع هاد المعجون راح تنقص نسبه الحلاوة وراح تجي تقول حلقومه لداخل، وصدقوني كي ديروا جيلاتين راح تنقص هذيك الحلاوة تاع المعجون. Voilà هاملك الحبة تاعي كيفاش خرجوا. من بعد خليتها يعني هذيك المعجون يعني يجمد شوية parce que يكون سخون، وخليتها بزاف. شوفوا طولت يعني قعدت بزاف. ثم خلوها شوية ومن بعد عمروا بها الحبات تاعكم وعاودوا حطوهم. انا خليتهم في الثلاجة باش هكذا يشدوا la forme ديالهم باش كي نكلاصيهم ما يتخلطش المعجون مع Voilà. هنا عندي شوكولاتة الوجدان، درت لها 3 ملاعق تاع الزيت وبديت نكلاصي فيهم بالحبه. شوفوا نتوما تشوفوا هكا شكل تقولوا بلي هذا يتشبه للصابلي وكاع، بصح والله لو كان تجربوهم وتشوفوا هذيك الريحة تاع les cerises اللي خرجت وهذيك الحلقومه اللي لداخل جات ما شاء الله. Surtout هذاك يعني الصابلي كيما درت له السكر درت له في بلاصتو العسل جا بزاف بنين. وهاوليك الشكل تاعو، زينته غير فقط بورق الذهبي وشوية تاع ورد الشوش، وبالصحه والهنا. جربوها وعلى ضمانتي يجي بزاف بنين. ومع السلامة، واللي مازال ما عرفتنيش مرحبا بها في القناة، تشترك في القناة، ومع السلامة.